صباح الخير. بالبداية يجيبوا لك شوربة ب 3000 دينار، والله ببلاش. بس ما عليه، شوف، جيبه هيك زين وتحط وياه هذا البصل، شوية طماطة وشوية فلفل. فلفل كلش مفيد شوية بالشتاء. زين، بسم الله وسهمكم العافيه. خطيه، والله خطيه. اسمع، ترشي. أوه. شوف، بس البيضة الحلو بيها بطنك بس بقى.